السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ شخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيده. تنقول لكم البنات توحشتكم بزاف بزاف بزاف، وربي اللي شاهد راه ماشي تندير. البارح فاش حطيت انا هذاك الفيديو ديال البارح على اساس داكشي اللي كندير باش نشاركو معكم، واللي بغى les commandes بصح، حيت واحد السيدة كتبت لي commentaire قالت لي حيت كون ما كانتش الخدمة كاع ما غنشوفوك. لا بالعكس، كنت غادي نرجع، ولكن ضروري انا كان بغيت نرجع، ولكن نرجع بشي حاجة اللي مفيده، ماشي غادي نرجع غير هكاك اولا نبدا غير نخربق ونحط اولا ندير شي حاجة اللي يعني بغيت ندير شي حاجة يعني الناس اللي غتستافد منها، ماشي غير كان غير باغا نصور وصافي، فهمتوني؟ انا قبل حيت بزاف الناس اللي كانوا كيسولوني على المحل، بزاف الناس اللي كيسولوا كيتسائلوا علاش انا ما بقيتش في المحل. كاين اللي كيسحبني باقا في المحل وما بقيتش كنصور وما بقيتش كنحط، باقا خدامه. انا بالعكس، انا انا تقريبا دابا راه ملي كانت كورونا انا جلست يعني تقريبا دابا شي عامين باش ولا اكثر من المحل. المحل خدمت فيه شهرين ولا ما 3 شهور فقط اللي خدمت في المحل. يلا كي خدمت شهرين، خدمت في شعبان ورمضان، يعني من مور رمضان صافي سديت، يعني 3 شهور، 3 شهور بالضبط، 3 شهور. داك الشهر الثالث يعني قولي خدمت غير النص فيه صافي، النص الثاني صافي جلست. علاش؟ اول حاجة جاني بعيد المحل على قبل ولادي. ثاني حاجة مرضت، يعني مرضت مرضى خايبة، يعني لدرجة رجلي يعني صافي رجلي ما بقيتش كنقدر نوقف عليها، وليت دايرة العكاز. تقريبا شي 6 شهور وانا دايرة العكاز، 6 شهور وانا دايرة العكاز، ما تنقدرش نحط رجلي. علاش؟ ديال العصبة اللي هذه اللي في رجليا تكمشات ورجلي تخطفات ليا، يعني ما بقيتش كنقدر نوقف صافي. من بعد سديت المحل، والمحل كنت كاريه ماشي شريته، حيت بزاف الناس كيسحابوني درت المحل ودرت لاباس من اليوتيوب. انا اليوتيوب عمري ما درت منها شي حاجة اصلا، لا في داري ولا في، كانت كتجيني غير شي مبلغ يعني بسيط وصافي، راه ما كنتش كنشد الملايين ولا كنشد الخلصة شهرية، راه كانت كتجيني شي حاجة بسيطة كتجيني على شهرين ولا 3 شهور. هادشي المهم، هادشي اللي بغيت غير نوضحو لبزاف ديال الناس، حيت بزاف كل واحد شنو تيقول. انا ما فاش مرضت ليا رجلي صافي جلست من موراها. وقيلا ما عقلتش بالضبط، في كورونا كانت توفات عدوستي في العام الاخر ديال كورونا، توفات عدوستي وشيخي الله يرحمهم في سيمانه واحدة صافي. وبحال لي صافي يعني صافي ما بقيتش قادرة نخدم نهائيا. هذا علاش، هادشي علاش ما بقيتش انا كنخدم، ما بقيتش كنخدم les commandes وما بقيتش كنصور. يعني ملي ما بقيتش كنخدم les commandes ما بقيتش كنصور باش نحط لكم فيديوهات في القناة، حيت ما كنبغيش نحط غير التخربيق، غير خربق خربق وحط وصافي، حيت غير باغا الفلوس اولا غير باغا باش نصور. بالعكس انا كنبغي شي حاجة اللي بقاو ترحموا عليها الناس، شي حاجة اللي غيستافدوا منها الناس، ماشي غير التخربيق، ماشي غير نبقى نخربق ونحط على اساس راني كنبغي ندير شي حاجة مزيانه. هادشي اللي كاين البنات، وهادشي اللي جعلني انا نغيب عليكم، وغير العيا والظروف ديال الوليدات وهذاك. قلت لكم ملي توفات عدوستي صافي بحال لي يدي بردوا عليا، والله يرحمها والله يوسع عليها في هاد النهار هي وشيخي. وهاد المهم هادشي اللي بغيت نفسر لكم، وهادشي اللي كاين. من بعد دابا قررت اني ندير هذا المشروع هذا ديال traiteur او على قدي وصافي. كان شي خطبه، شي طهارة، شي يعني بحال هكا، بديت غير بشوية بشوية الحمد لله. وكنتمنى الله يوفقني والله يبعد علينا ولاد الحرام والله ييسر الامور ديالنا. حنا باغيين غير خدمة بالحلال، وباغيين هادشي اللي تنصور لكم في القناة يعني يبقى صدقه جارية وترحموني عليه، واللي استافد شي حاجة ولا اللي تعلم شي حاجة يقول لي الله يرحم بها الوالدين. هادشي اللي كاين البنات، انا ما باغا حتى شي حاجة، اللي باغا نخدم بعرق كتافي وهذا ونجيبها بعرق كتافي، ما باغا من حتى شي حد يعطيني شي حاجة، ما بغا حتى شي حد يصدق عليا شي حاجة، ولا عمري ما لا درت على شي حد على شي حاجة قلت لي انا ما عنديش ولا عطيني ولا نتشكى على عباد الله ولا، الحمد لله ما خصناش ما عندناش الحمد لله نشكرو. انا ولفت الخدمة، ولفت ندمن على راسي، ولفت نخدم على راسي ونخدم على وليداتي ونعاون راجلي. وهذا الشيء اللي كاين البنات، هذا الشيء اللي كان انا وضحته لكم. عاود غنبقى نجاوب على كل واحد بوحدو. انا درت هذا الفيديو هذا، واللي بغى شي حاجة مرحبا. دابا ان شاء الله راه غادي نبدا دابا يعني التحضير لرمضان ان شاء الله. غادي ندير المهم راكم عارف التحضير ديال رمضان المملحات. غنبدا اول حاجة بالشباكيه وبسلو بالبريوات، المهم المعسلات كلها ان شاء الله. الشهر الجاي ان شاء الله غادي نبدا. اللي بغى شي حاجة مرحبا. النمرة راه غتلقاوها ان شاء الله في هذا الفيديو هذا او الفيديوهات كاملة كتكون النمرة ديالي. بالنسبة اللي عنده شي مناسبة راه كندير كلشي ان شاء الله مرحبا. ورمضان غادي ان شاء الله نديروا المملحات ان شاء الله. الله يوفقنا والله يوفق الجميع، واللي بغى خدمة الحلال الله يسهل عليه والله يرزقه من حيث لا يحتسب. هادشي اللي غادي نقول، والله يبعد علينا شر الخلق. كنقول لكم توحشتكم بزاف، الله يخطيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.